مال هادي حتى هادي، مال هادي. السلام عليكم غزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش تعاودوا؟ كلشي بخير؟ ما ديوش العيا. لا هي اش كيدير؟ ما اش كيدير؟ قلت لكم حنا نديرو like. واخيرا واخيرا بعد سنتين ديال الانتظار غادير الفيديو. شحال هادي ما درت هاد الفيديو، اكثر من سنتين من قبل كورونا ما تجي. الله يرفع علينا ويهز علينا يا رب ونرجع لحياتنا الطبيعي. واخيرا وصل بابا من المغرب اليوم. على سلامته، قولوا لي على سلامته. يلا هبطوا كلكم تعليقات قولوا على سلامته. غادي نشارك معكم شنو جاب من المغرب. الصراحة ما عيقت عليه هاد المره، ما قلت له جيب والو، بمعنى كلمة ما قلت له جيب والو. وينو؟ قلت له يجيب واحد الحاجه، دابا نقولها لكم. ولا ماشي بحال ملي كان ديما كيمشي، كان يوم يعني كل شهر كيمشي ولا شهر 15 يوم، شهرين كيمشي. كنت بطبيعة الحال كنطلب له تقضيه بمعنى الكلمة ديال المغرب. هاد المرة راه ميكت عليه. دابا نشارك معكم ان شاء الله شنو جاب. من الصباح كتعيط مع افيا اختي، طلعي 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 طلعي، ما ولا على طلعي، هبطي هبطي هبطي. حتى دابا عاد قديت نهبط. بطبيعة الحال عندي ادم مريض، كان ناعس فاق من النعاس. اتفقت ثاني من الناس غادي نهبط نديهم يشوفوا جدو. ما عرفتو هما كان شحال هادي اكثر من 20 وهما كيحسبوا له امتى يوصل. ما خلينا لا يرتاح لا والو، غنمشيو. الطوموبيل تاع البنات مشات، الطوموبيل تاعي مشات، ما عرفتش شنو وقع لي. سكت هذاك النهار تفرق عليا شي حاجة في الموتور، لحد الان بقى والله ما عرفنا شني فيها، ولكن كتكون شي avarie كبيرة بزاف. احلام نعمه سكتي. غتكون شي avarie بزاف، يعني غتقام عليا اكثر من اللي كتسوى الطوموبيل. الله يعوض عليا، دعيو معايا بشي وحده احسن منها ان شاء الله. يلا بلا ما نطول عليكم اكثر، يلا نمشي. اول حاجة كنلقاها كنوصل هادو، شوف هادو ماشي ديالي، هادو ديال الوالده. انا عندي ديالي، دابا نوريهم لكم ان شاء الله في الدار ملي نمشي للدار. شوف هادو كيجيو هكذا، فيها ثلاثة الصينيه. استنى، شفتوا الثمن؟ والله ما نعرف، ما نقدر نفيدكم. حتى هادي شوف راه الطابة مقلوبة، ما نقدرش نصاوبها. كاينه هاد الشكل هذا عاوتاني زوين، كاين هادي او كاينه هادي. شوفوا هادي ديال المكسرات، هادي ديال بونبونات ولا شي حاجة بحال هكذا. كلهم عندهم طابة بحال هكذا. شوف كيجي الواعر الواعر الواعر، ولكن والو ما فيهمش الاصل. الاصل هذاك كايطاس القدام، هذوك هما اللي زوينين. من الصباح كنقلب عليهم، كنقلب على دوك كايطاس القدام. عرفتوا شحال هادي واش شفنا كايطاس المغرب؟ واو واو واو. هادي مومو، هادي واقيلا جديدة ولا كاين هادي؟ هادي حتى واقيلا هادي جديدة. الطاكوس، ويلي على غايطه الطاكوس. هادو دايرين بحال طونيك. السبردينات، هادو سبردينات ديال خوتي صاوبا با جابوهم. هادو حوايج دابا نشاركو معكم ان شاء الله. صافي البركة البركة اكيد. بامسو هاواي، شوف شوف راه غندي منهم واحد شوية، نديهم الخدمة. شوف الباروك د البلاد بطبيعة الحال كاينين هنايا، كيكونوا ملي كنتشاهم راه كنجيبهم حتى من هنايا، ولكن با ملي كيمشي راه كيجيبهم دائما، كيجيبهم الصهاوي. تبرقيك تبرقيك كي داير هذا ديال الماكلة ديال با ميكي مجدوده. ما تعيقش ميكي ميكي. اجيو نمشيو هنا، راه باقي الوالدة مسكينه ما جمعاتش، راه بزاف شحال غتجمع كاع. هذا خنيشه ديال السكر جابو دائما فين كيمشي المغرب كيجيبو. نشوف ما لقيت كون يصورني البنات، ما لقيتش التمار ديال البلاد. كنت انايا الصراحة الزيتون با كيعجبو هذا ديال المغرب مع اللحم. وهذه خنيشه واقيلا ديال السميده والزيت. باح توما ها بعيد بنتي جات موراي وقرا معنا يا يما. ما شاف انايا رعوشو. هادو الاعشاب. ما عرفتش كاينه. منين دوزو كورونا صافي ولا عزيز عليه الاعشاب. كاين menthe، فليو، ازير. درتكم الاضاءه. المهم راه كاين من كلشي، قلت لكم هادو اعشاب. منين دوزنا كورونا با ولاو عزيز عليه الاعشاب، كاين كلشي. جيت نرونا الوالده. هادي الثومه، هادي وهادي الثومه بجوج بيهم لا ما نحلهم. الدشيشه. شوف شوف الزريعه الكحله خنيشه كدا قداش. هادو كاينه البصله ديال الفول. Esta me gusta mucho. ¿Qué te gusta؟ كتفلا. Eso. كاين البصله الاخرى. جيت نرون، جيت نرون. La like. البصله هادي البصله. La like. وكاين الذرة. Like. La la like. La la like. اليوم تقتلني الوالده اوكسكسو. صافي بركة بركه. عرفتو اليوم تقتلني الوالده، ما لقيتش شكون يصورني باش تصورني وما غاديش نرونها. خليها هادشي هكا باش يعني تتكولوكي بشوية عليا. فهمتوا؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ اليوم تقتلني والله الا رونتها. عرفتوا لا ريحه عطاو هاد الاعشاب، واو. كتشمو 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 ولا ما كتشموش؟ هادي شنو عاوتاني؟ هادي العطريه. Mamá, es comprado lo que me gusta a mí. هادي العطريه، الخرقوم، الكمون بالحبوب، الحميره كاينه ليه. الريحة كي دايرة ولا صافي نميك. شوف شوف بنتي، شوف جاية مورايا، شوف لولو هي جات مورايا حتى الكوزينه. اجي طلعي طلعي طلعي. شفتو مسكينه الوليدة غتخصها تجمع هادشي كامل. وصيتو جابوا ليا، قلت لكم دابا نشارك معكم ان شاء الله داكشي حوايجي اللي وصيتهم عليهم. وصيتو على الشبكة هادي هنايا غاليين، وصيتو على هادي كاع ماني الله درتها واحد النهار كانت عندي، درتها في لاباباخيه و تصدات. وصيتو جابها ليا 12 اورو 50، هنايا 50 درهم هذيك صغيرة وانا خصني الكبيرة والكبيرة ما لقيتهاش. المهم كنمشي للدار نشارك معكم حوايجي. صافي تسناو عليا، انا جيت انا جيت. صحاب لكم غادي شنو نقول لكم، انا جيت ضروري. ما نقدرش. عرفتي شحال هادي ما شاركت معكم هاد الفيديو؟ عرفتي شحال هادي ما شاركت معكم هاد الفيديو؟ ما عرفاش تديروا واش مصاوب مزيان. قلت يلاه فطرت، هذا الغد ليه، هذا الثاني اليوم. لبست لكم نفس الحوايج باش ما تخربقوش. اجي المهم كاين الحوايج اللي جابهم با، كاين الحوايج اللي وصيت عليهم هادي شحال هادي، كانوا تشراو ليا وبقاو ليا تما في المغرب، ما كانش يعني كيفاش يجيو. وكاين حوايج اللي ترسلوا ليا. الواعر هو اللي غنخليو الاخر، ما تمشيو فين، الواعر هو الاخر. اول حاجة وصيتو عليه هما النكهات ديال الحلويات. انا الصراحة فوقاش ما مشيت المغرب راه كنجيبهم ما كيخصوناش. استنى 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 على رزقكم جلاو حتى حوايجك. النكهات ديال الحلويات جاب ليا هاد الحامض وقيل ليمونه حامض مكتوبة فيه، هادي pistache واخا مكتوبة فيه راه ما كتبانش، هادي باينة ال fraise، وهادي ديال التشي كنظن هادي خصها تكون vanille caramel. لا هادي ديال الكراميل. واخيرا وصلتني نكهة ديال الكراميل، هادي نكهة ديال الكراميل. عرفت البيت با ما عندوش مع هادشي، ما كيعرفش طبيعة بحال اغلبية ديال الرجال ما عندهمش هادشي ديال الحلويات. وطلب با سير عند هذاك الشارع ديال ساباتيرو، الناس ديال الحسيمه غادي يعرفوا. قلت له غتلقى تما واحد الحانوت، واحد المكان مهم ديال سميتو ديال الحلويات. قلت له دخل عندهم قول لهم يعطيوك المذاقات ديال الحلويات، 10 دراهم من كل، يمكن بزاف ديال المدن غيقولوا لي هذه كدير عندكم 5 دراهم ولا 3 دراهم. حنايا البلاد هذه عندنا في الحسيمه كدير 10 دراهم، هذه في الحسيمه كدير 10 دراهم. مشى قالها لهم وجاب لي 5 ديال النكهات. قال لي بنتي مجدولي انا مشيت جبت لك دوك النكهات، قال لك راه ب 10 دراهم كيعطيو واحد شوية. قال لي راه جبت لك 5، قال لي الا بغيتي نزيد لك نمشي نزيد لك. قلت له با راه هذاك شوية راه كيديروا منه. الطرف ديال المعلقة ماشي كيخشيو كامل. مسكين، الله يحفظو لي ويحفظ لكم والديكم، واللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي. هادو اول حاجة. ثاني حاجة الزيتون ديال المغرب. الزيتون هذا جبل المات، الزيتون هذاك المكمش لكن من نوع الحلو، ماشي هذاك المر. كاين واحد النوع حلو وكاين واحد النوع مر، وهذا الحار. هذا هو النوع ديال الزيتون اللي كان يمكن يصبر له مده يومين ديال البحر، 3 ايام ديال السفر. امتى خرج؟ خرج اثنين، لا يا ربي، خرج نهار الحد من الحسيمه، الحد واثنين والثلاث وحتى الاربع عاد وصل، حتى الاربع عاد وصل، حيت جا على فرنسا. هذا هو الزيتون اللي جاب، هذا هو اللي كان الوحيد اللي ممكن يصبر له كما قلت لكم هذه الفترة. غنقطع العشق، العشق والحب، الزلابيه ديال المغرب، والله تندوقها، والله تندوقها. هذه وصلت عليها اختي اميمة، راه حيدت عليها وصافي، وصلت عليها جابت جوج وحيدت لها وحده، قلت لها وحده ليك وحده ليا، والله ما تاكليها. غناكل هاد الاولى وغنكمل معاكم، ونكمل معاكم انا كناكل. وثاني حاجة البنات هي مندارينه ديال المغرب. تقولي مندارينه كاينه هنايا، كاينه بطبيعة الحال وكتشريوها عادي، ولكن ما كتكونش بحال ديال البلاد. ما يمكنش، ما يمكنش. اللي ما كتعرفش تفرق ما بينك هاد البلاد وديال هنايا بزاف اللي فاتها. والرمان يلا بداو يخرجوا هادشي اللي جا من فواكه شحال هادي، كان كيجيب كلشي، حيت اسبانيا كان عندنا يعني قرب الحال، اما فرنسا كما قلت لكم شحال تعطل. عندي فيها الرمان وفيها هادشي. حاجة اخرى اللي سقطها شنو لكم، نشمر نشمر نشمر. هادي حنا عاطيها هي الوالدة كريطاش. انا normalement ملي كان كيمشي المغرب دائما كنقول له جيب ليا، كيجيب ليا 100 درهم، 150 درهم، كنقول له جيب لي هاد العيد، كيمشي كيخلط ليا من كلشي. هادي وصلت عليها اختي اميمة وسقت ليها هادي، سرقت عليها، ولكن هي كتشوف فهمتي، حيت ليها هادي ما نقدرش نبقى بلاش، ضروري. ويلي هذا هو الحب العشق. ولكن البنات قولوا لي الراي ديالكم واش بحال ديالي، كنتسناكم في التعليقات تقولوا لي النكهات ديال كاع هاد الكايطاس اللي خرجوا دابا، مثلا بحال هادي ولا هادي ولا هادي، لا علاقة مع هادوك النكهات ولا هادوك الكايطاس اللي كانوا شحال هادو، بيمو اخرى طونيك القديمة واخا راه كاينه طونيك هنايا، ولكن ماشي بحال ما بقاش النكهة هي هادي. ما كاينينش هادوك اللي كيعجبوني، ما كاينينش هادو. هذا اجيو دابا على المجهد، اجيو استنى باقي هادو البنات القندورات، هذا شراتهم لي خالتي بديعه الله يحفظها، هادي وصيتها اليوم، هادي العام اللي فات، هادو الصيف ديال العام اللي فات، لكن للاسف ما لقيتش حتى شي واحد وما كتبوش حتى لدابا. كاينه هادي زوينة هكا خفاف في الدار، مثلا عندك الضياف، عندك الضياف جايين عندك شي حد، ديريها في الدار هكا مستورة، وفي نفس الوقت هي خفيفة تقدري ديري بها شغلاتك. شريت منه هذا اللون هذا، وشريت منه هذا اللون هذا واعر، هذا اللون خطير خاطر، عرفتو كاين كيجيب اللبسه واعرين. شكون اللي باغي شي فهم عندي لابسه خليها ليا في التعليقات، يلا شوفوا واش نلبسهم ولا ما نلبسهمش. كيجيو في اللبسه ديال البنات واعرين. هادي كان رشمه من هنايا وعندهم رشمه من تحت، واعرين البنات واعرين. غنوريكم شنو صيفطوا لي خالتي بديعه، الله يحفظك، بوسه كبيرة لك خالتي بديعه. هادي كتصايب هادي صيفطت لي حنة السوداء للشعر، كتعرف كتعجبني انا كنديرها، ومصيفطه ليا هاد اللاستيكات البنات غزال كيحمق الذوق، يا سلام. وهذه راه عندها اختها، راه كانت لابسه بنتي نعمات، وكاينين تبع الكومات ديالها، وكاينين هادو. الله يحفظك، الله يحفظك. شوفوا شوفوا ليا هادو واعرين، ما تقوليش ليا ماشي واعرين، واعرين كيحمقوا. الكحول يلا غير هادي عطاتها لي الوليده. والمشيطات بطبيعة الحال، شكون هي ما عند فين كاينه شي مغربية تقولوا لي فيكم شي مغربية ما تكونش عندها هادي في الدار؟ احسن وحده، احسن حاجه. وشوفوا باش تشوفوا حتى الفلارس مصيفطاهم ليا مسكينه. شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك لي. هادشي هنايا نكملو على الوعد، الوعد اجي الوعد. بسم الله نبدا. الوعد كلشي عندي في هاد الصك هادي. هادو وصيت عليهم الدار. كاينه هادي، ما عرفتش واش واضحة لكم ولا لا. هادي عندها الطابة ديال هادو ديال الخشب، ولكن انا ديتهم في الابيض كيف ما كتشوفوا. بونبونيره هكا ديتها في الابيض على حسب الصالون عندي في الابيض. كاينه هادي وكاينه هادي فيها حليوات بونبونات. هادي في الشلعه كيجي اجيو على الطبلة. واو واو واو، شفتوا غزالين. هادو باقيين عندنا غاليين في الحسيمه، غاليين بزاف. وهادي تعطات له cadeau ولا عجبت الشمال مزورين. هادي تعطات له cadeau من عند هذاك اللي شاري عنده، يعني بحال ذكرى ديال الحسيمه، ولكن للاسف ترسات له من هنايا. هادي تحطيها على ال comodín ديال البيت، في البيت ديري فيها الفيليريس مثلا، بحال حنايا كنستعملوا الفيليريس ولا خويتمات ولا شي حاجة، يعني زوينة، ولكن للاسف ترست من واحد ما ترسوش هادو مزيان. هادي كنشوقكم ياك. هادي راه بحال هادوك اللي وريت لكم ديال الوالدة، لكن انا شريت في الابيض قبل الصالون. شوف واعر، وطبعا الحال ديال الوالدة احسن من ديالي. قولوا الحق، قولوا الحق، قولوا الحق. يلا هبطوا كتبوا لي واحد التعليق وقولوا الحق. هادي واعر، هادي ديروا فيها مكسرات ولا بونبونات ولا اي حاجة. هادي غزاله. كنت وصيتو على هادي اللي قلت لكم قبيلة ولا البارح في نفس الفيديو. هادي وصيتو عليها باش نبقى هنايا كما قلت لكم. هذيك الصغيرة كدير 50 درهم، هادي جابها ليا ب 25 درهم من المغرب. هادي باش نديرها على شوية مرة واحدة نقلب، ماشي تبقى ندير شي من هنا من هنا، حيت على حسب الشويه شريها، على حسب الشويه كبيرة، على حسب الشويه. اجيو اجيو استناو استناو. هادي جلابه كان جابها با الوالدة، لكن للاسف ما جاتلهاش حيت صاحبي bon حيدتها ليا، ماشي عطاتها ليا، خدمتها وجربتها انا. كدايره بحال الكسوة ديال الصيف خفيفة. هادي كيف ما كتشوفوا اللون زوين، عندها هاد السيفه هكا رقيقه حتى لهنا، هنايا مدوزين ليا الخيط حتى لتحت، يعني خفيف ما معيقاش. ها هو فين كاين الواعره، ما تسرسش ما تسرسش. هادو عجب عجب في الغلط. هادو البنات شراو ليا العام اللي فات، قبل ما نقولها نحيدو، شراو ليا العام اللي فات، بقاو تما كما قلت لكم بحال هادوك بحال هادوك البندورات. حنا هو العشق ديالنا ديال النساء. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شحال هادو ولا كتسناو، شحال هادو ولا كتسناو. ها هما، ها هما قولوا لي. واو واو واو، شحال هادي ما كتسنى اليوم، عرفتو دارت لي هادي من هنا خصها بحال هبطات هكا. الثانية. أوه. واو، عرفتو كيجيو هادو في الحطه، يا سلام يا سلام يا سلام. استنى ثانية، ها هي. والثالث مجدين، كنت قلتي ما تشقيش اليوم، سير نوضي جمعي رويناتك. شفتو؟ قولي لي ديالكم كيحمقوا ولا ما كيحمقوش؟ يا سلام، عرفتو غير شحال هادو كنتسنى فيهم. واو واو واو. صافي هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. هادشي اللي كاين، المشتريات ديال المغرب ولا السقي ديال اللي جاب لينا بابا من المغرب. وهنا نقول لكم تهلاو يا براسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل، وما تنساوش حطوا لي في التعليقات. طبعا هادو شريتهم بواحد الثمن جد مناسب في ديك الوقت. هنايا غاليين، الناس اللي عندهم اكسيون طبعا الحال عندهم l'opportunité ولا الفرصة انهم يشروا بواحد الثمن جد رازم جد مناسب، ولكن كما قلت لكم هنايا عندنا غاليين بزاف. صافي هنايا نساليو الفيديو ديالنا، نقول لكم تهلاو لي راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. عليكم.